السلام عليكم. شو اخباركم؟ عساكم بخير. اليوم شريت هالثلاجة. آه شركة انجل، ثلاجة يابانية. طيب. بركبها عندي في السيارة. اللي صراحة لقيتها في سيارة مستعملة. تجي على الباصات تويوتا. الباصات 25 راكب تلاقي فيها الثلاجة هذه. مو كلها بس اغلبها، يعني تحصل فيها الثلاجة ذي. ثلاجة يابانية يعني ممتازة جدا. ماركة معروفة وقديمة. قلت بشوف يعني باخذها وبجرب، لان انا ما اعرف صراحة، شريتها لعماها يعني. يعني شريتها ب600 ريال، 40 لتر، كبيرة. حتى هذا المانيوال حقها الفرار قديم، يعني تشوفون وسخة شوي. حتى السلك حقها مو موجود. ما فيها منفذ اللي هو منفذ البيت. السلك منها طالع بس، يعني ما استغربت صراحة، بس انه مو مشكلة، بس بجربها. نظفها ونشوفها من داخل طبعا شوي مصدية. الشبك حقها مصدي شوي، دخلتها يعني كنت فاكه. بس بنظفها ونجرب نشغلها. طبعا شلون بثبتها في الشنطة عندي في السيارة، و بحط لها هذا السويتش قدام جنبي، تضغطه تشتغل، تفصل تطفي. ف يعني هذا السلك لقيته عندي، كنت بركبه لها، يعني لانه هو يعني الفيوز حقها 10 امبير، فمو بواجد اصلا يعني. صرفها انا متاكد انها تحت 4 ولا 2 ولا 3 تقريبا امبير. وبركب لها هذا ورا الشنطة، مع سلك 2.5 ملي، وهذا القطعة حقتها. بس في الكبوت كنت بركب فيوز واحد بس. بصراحة يعني عندي أشياء ثانية أبي أركبها، فأخذت لي هذا علبة الفيوزات سنيدي، فيها 6 فيوزات، بحطها في الكبوت. وإن شاء الله ربك يسهل يعني. حتى القاعدة يعني لقيت عندي قاعدة حقت آيكوم، بسوي لها فتحة من هنا من الجنب كبيرة، لأن عندي يعني برغي جاهز في السيارة. وبثبت هذه هنا، القطعة دي بتصير مثبتة هنا كذا، وبقصها من هنا. فخلنا نشوف نشتغل وافيكم الحين. طيب الحين بنفك نحتاج نقص هذا من النص. اوكي، عشان بركب عليها السلك كبير. طيب اوكي. طبعا شلون بثبت الحين؟ عندي هالسلك،
الحين خلصنا. الحين بس نعطيه حرارة. اشتغل عادي. اوكي. نعطيه حرارة ينقمش عليه. ايوه كذا خلصنا. طولنا السلك شلون صار السلك اطول شوي. الحين اركب هذا اللي فككته الراس حقه بركبه هنا بلحمه ان شاء الله يطلع مظبوط. يلا خلنا نلحم. طيب اول شيء بنحط نقطة تلحيم هنا بعدين نجيب لها السلك. بس اول شيء نخلق نسخن هذه. ايوه هاي صار في نقطة. الحين نجيب الاحمر نحطه كذا نسخنه. لا خلاص. ايوه ضبط. الحين عندنا شوف الراس الاول ركب الثاني ركب خلاص كذا ضابطين. الحين نركبهم في هذه. اوكي خلاص ركبنا السلك. الحين هذا الواير اللي بغطيه كله وبجرب الثلاجة أول شيء أشوف تشتغل ولا لا. هذا جبتها المحول عشان أركبها في البيت أجربها. بسم الله. أسمع صوت. أي اشتغل. هذا الحين حار الثلاجة يبيها شوي بس عشان مع انه بدأت تبرد من هنا والله باردة. ان شاء الله انها عادلة ان شاء الله يطلع استثمارنا ناجح. جرب. الحين خليت الثلاجة شغالة تقريبا الحين ساعة ونص وبشرب اشوف من الداخل. هذا عندي مقياس حرارة خلنا نشوف -8 هنا كلها -8. شوفوا الثلاجة الحين عادلة بس ننظفها ونبدأ شغل في السيارة إن شاء الله. نركب لها العدة.